اولا السلام. اما بعد، الفيديو ديال اليوم غادي ندير واحد الحاجة اللي كنا كنشريوها من عند مول الحانوت. غادي نتبعوا الفيديو حتى الاخر وديك الساعة غادي نعرفوا شنو هو. كيف العادة ومعكم الكوهن عثمان، ومرحبا بكم في باربيكيو تريبر. يلا على بركة الله نبداو الفيديو ديالنا. وهذه اللي تشوفوا حوته ديال الطون، غادي نشوفوا شنو هي حكايتها خفا زربا. هذا انا مشيت عند مول الحوت وانا نقول ليه اولا السلام. اما بعد، راني هذيك الحوته نقيها، قردها، خويها وراها عليا. وهذا مول الحوت صوب لي داكشي اللي بغيت وهو يقول لي عليكم السلام. اما بعد، هاك اخويا الحوته ديالتك، نقيتها، قردتها، خويتها، عطيني ابتساع. هذا عاوتاني انا جبت الحوته وانا نطوعها في الثلاجة. هذه هي خراطنا ونكملوا. هاد الطونه هادي فيها 2 كيلو.